السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donc تشوفوا هذا لو دوكيومون chapitre 1 le hasard. انا كيشرحوا بلوز او موان شنو كاين بزاف ديال لي جو دو هازار. ولكن اللي كيركزوا عليه هنا هو كيفاش تقدر تجينيري ان نومبر الياتوار. وقال لك اون انفورماتيك لو فري هازار نيكزيست با. علاش؟ لانه ما يمكنش تجبد شي حاجه من العدم. لهذا كاين بسودو راندوم، يعني بسودو الياتوار. كاين دي الغوريثم كتعطيهم واحد السيد، واحد لاغرين ولا جيرم هنا سماوه. هاد السيد باش كتبدا مثلا 49 هنا كتبدا داك الالغوريثم، مي واحد الوقيته كيبقى كيولي سيكليك، كيبقى يتعاود. هذا غير التبسيط، لانه لو سيكل يقدر يكون فيه الالاف د الارقام ولا اكثر، يعني على حسب الالغوريثم شنو فيه. لو هازار دون بيتون. اوكي، دونك كاين واحد لو موديول مسميه راندوم باش تخدم هذه سيت اون ليبراري ولا بيتون كيتسمى موديول، ولكن في دي لونغاج اخرين تقدر تسمع ليبراري موديول ايتترا. حتى هنا كاين هذا لو تيرم ديال ليبراري لايبراري. هادشي راه هادشي print hello world، هذا راه غادي يبين لك hello world وصافي. هادي سيت اون شين دو كاركتير. حتى هنا اون شين دو كاركتير، سواء عملتي غيومي ولا ابوستروف، دبل كوت ولا سينجل كوت، ماشي مشكله في بيتون، في دي لونغاج اخرين مشكله. الا عملتي from random import هاد النجمه هنا asterisk، هادشي كيعني انك بغيتي تامبورتي كاع لي ليبراري اولا لي كلاس اللي كاينين هنا. سينو كتقدر تامبورتي غير وحده اللي كتحتاج. عاده هذا يقدر يكون اسرع، لانه ملي كتعمل امبورت كيشارجي داك لي كلاس اللي غتحتاج كيشارجيهم في لارام. دونك الا ما قلتيش غتحتاجهم ما كاين علاش تعمل هاد استيرسك. الا كنتي تحتاج واحد 7 8 10 تقدر تعمل هادي. الا كانوا غير جوج 3 تقدر تخدم هكذا، كل وحده تعمل لها ديالها باش ما تعمرش لارام. دونك هاد لا فونكسيون راندوم ملي شارجينا هاد راندوم فوسط منها كاينه اون كلاس مسميها كنظن راندوم، ولا سيت اون فونكسيون، سيت اون فونكسيون سميتها راندوم كاينه في هاد الموديول راندوم. كتقدر تاكزيكوتيها. وهنا عملنا برينت. ضروري ما نعملو برينت لانه خصنا نبينو داك الحاجه اللي تجينيرات. اما نسجلوها في فاريابل نعملو برينت ونامبريميو داك لا فاريابل، اما نعملو برينت مباشره. هادشي اللي كاين. دونك هذا هو الريزولطا اللي عطاه مثلا. هنا شفتو جاب هاد لا فونكسيون اسمها seed. Paramètre 666 est le germe, 3 est la version de Python utilisée. Donc هنا هذا السيد استعمل هذا، والفيرسيون دو بيتون 3. لا فيرسيون دو بيتون عادة 3، دابا هادي اللي كاينه، جوج ما بقاوش كيستعملوها بزاف. دونك صراحه هادي ما كتبانليش ان سي با. كنظن هاد لو بارامتر ماشي ضروري، يمكن تكتب السيد مباشره وتعطي هاد لارغومون الاول والثاني بلا ما تعطيه، لانه فورسيمون كاينه شي كود فوسط هاد السيد غادي يعطيك ولا غادي يقول لك ولا غادي يحاول يعرف اش من فيرسيون دو بيتون كتاكزيكوتي، وغادي يقدر يعرف يعني بلا ما تعطيها له. اوكي، دونك الا عملتي سيد وعملتي راندوم غادي يعطيك هاد الريزولطا. الا اكزيكوتيتي البروغرام مره ثانيه يعطيك لو ميم ريزولطا. هنا لا، هنا الا بقيتي كتاكزيكوتي هذه بزاف د المرات غادي كل مره يعطيك حاجه مختلفه. ولكن الا ريغليتي هاد السيد ديما غيبقى يعطيك هذه. ولكن الا اكزيكوتيتيها مره ثانيه، اكزيكوتيتي هذه المره الاولى غيعطيك هذه، اكزيكوتيتيها المره الثانيه غيعطيك حاجه مختلفه. ولكن الا اكزيكوتيتي البروغرام كله عاود مره ثانيه ولا ثالثه ولا رابعه، ديما لابيل الاولاني د راندوم غيعطيك هذه، والثاني غيعطيك ديك الحاجه اللي كيعطيها لك ديما مره ثانيه، ولابيل الثاني والثالث غيعطيك ديما ديك الحاجه اللي كيعطيها لك المره الثالثه. هادشي فاش كتنفع السيد، سورتو الا كنتي كتخدم مع بزاف د ناس اخرين في نفس لابليكاسيون، باش ما يجيوكمش دي ريزولطا مختلفين وبغيتو تيستيو دي تروك وتاكدوا ان نفس لي شيفر كتخدموا بهم. راند انت هذا
غادي يعطيك ان نومبر اونتيي بين A و B. دونك هاهما استعملوه هنا راند انت بين 1 و 6. دونك هنا بغاو يعملوا 100 اكزيكوسيون ديال هذا غير شي بارامتر عطاونا هاد لا فونكسيون برينت باش يتزاد هاد ليسباس، لانه الا ما كانش عندنا هاد الارقام كلهم غادي يكونوا لاصقين في بعضهم، ما غاديش نعرفوا شنو الاول والثاني. المهم ما غاديش يكون سهل في القرايه وفي لافيشاج. مي هنا ساهل اللي عملوا هادي باش مي كتامبريمي هذا الرقم اللي هنا كيخلي واحد شويه د ليسباس. راند انت فوالا كيقولوا عطيني رقم من 1 ل 6 وغنكزيكوتيو هادشي 100 مره، لانه هنا كاينه واحد لا بوكل كتمشي من الا عملتي رينج 100 هذا كيجينيري لك واحد 100 فالور من 0 ل 99. من 0 ل 99 كاين 100 رقم، ولكن من 1 ل 100 كاين 100، ولكن هذه كتجينيري لك من 0 ل 99. دونك اكس المره الاولى غتكون 0، اكس المره الثانيه غتكون 1، اكس المره الثالثه واكس المره الاخرى غتكون 99. في اخر المطاف غادي تكون هاد لا بوكل اكزيكوتات لك هاد برينت 100 مره. اكس ما كنستعملوهاش هنا الصراحه، يعني ما كنستعمل ما داخلاش في الحساب ولا شي حاجه، ولكن كتعاوننا باش نعرفوا فين وصلنا. كما كتشوف عندنا 100 رقم هنا، وكل مره شنو كيعطينا؟ مره 3 مره 5 مره 6 مره 1. لو سيكل غيكون كبير، ما غاديش نقدروا نشوفوا هنا داكشي اللي كيتعاود، غيقدروا يكونوا الالاف. هذاكشي هذا الكلام اللي قلنا هو اللي مكتوب هنا. تشويس هذه كتاخذ لك واحد ليليمون على الله، حتى هي كاينه في راندوم. دونك كاينه هاد لا فونكسيون سميتها تشويس، الا اكزيكوتيناها عطيناها اون ليست غادي تعطيك واحد الرقم على الله من هاد لا ليست. دونك هنا مثلا عطاتهم بي. طبعا كان خصنا نعملو برينت باش نبينوها، هادي راه غير غادي يختار لك وصافي، وتقدر تسجلها في شي فاريابل ولا شي حاجه، ولكن الا بغيتي تبينها خصك برينت. هادشي هذا بلي بروبابيليتي ما غاديش يكون ساهل. خصك شي طريقه اخرى باش تقول له واحد عنده 10% د الحظوظ، 2 3 4 5 عنده 15%، ورقم 6 في لو دي عنده 30% د الحظوظ. خصك تاخذ هذا لو بروغرام وتبدل فيه. ما عرفتش هاد راند انت عندها شي طريقه باش تعاونك تعمل هذا الشيء ولا لا، او تقدر تعمل واحد المساله تجينيري واحد لا ليست تعمل فيها 100 اليمون، و10 منهم غادي يكون واحد، و15 15 15 15 مره اخرى غادي يكونوا اما 2 اما 3 اما 4 اما 5. دونك غتكتب واحد 10 المرات، وتكتب 2 15 مره، و3 15 مره، و4 15 مره، و5 15 مره، و6 تكتبها 30 مره، وتعلمهم كلهم في طابلو. الساعه اللي غادي تعمل داك تشويس راه غادي يخدم على هاد لي بروبابيليتي هادو، و اكزيكوتي تشويس 100 مره. فوالا، وبين عمل برينت بحال هكذا. اش قالوا لنا؟ écrivez un programme qui génère un mot de passe de 8 caractères aléatoires choisi parmi les 26 lettres minuscules et les 10 chiffres. نفس الشيء غتعمل اون ليست غتكتب فيها من A ل Z ومن 0 ل 9، وغادي تعمل تشويس وغادي تاكزيكوتي داك تشويس 8 د المرات. هذا وحده من الحلول. كاين حلول اخرين طبعا الا خدمتي بكوداسكي وهذا وتجينيري رقم وعاد تخرج من الكوداسكي شويه معقده، ماشي سهله في بيتون، اسهل اكثر في السي هاد القضيه. شافل هذا غيكون كيخلط ميلونج لي زيليمون دون ليست ايديال بور ميلونجي ان باكيت كارت. دونك هادو عندهم تابعين واحد الترتيب من ال اش. اذا عملتي شافل غادي تبدل لهم الترتيب، حاجه طبيعيه. الترتيب غيكون راندوم الياتوار. سامبل كيخرج لك لي شونتيون، كتعطيش من ليست بغيتي وشحال لي زيشونتيون بغيتي 3. دونك هو عطاك بي و اش و جي من هاد لا ليست. Écrivez un programme qui simule un tirage euro million, 5 numéros tirés au sort entre 1 et 50 suivis de 2 étoiles numérotées de 1 à 12. L'instruction numéro égale
هاد لا فاريابل ما كانوش تقدر تكون عندها اكسون في بيتون لا تصاير وصافي. liste range من A B, crée la liste des entiers entre A et B. A compris ou B non compris. Cela vous évitera d'écrire une liste de 50 nombres. المهم قال لك استعمل range راه يجينيري لك 50 رقم. هما هنا خصهم بين 1 و 50. دونك خصنا نكتبو هنا 1 وفي B نعملو 51. علاش؟ لانه A داخل في داكشي اللي يقدر يجينيري لك هاد الرينج و B ما داخلش. دونك الا عملنا هنا 51 الارقام غادي يتجينيراو 1 2 3 4 حتى ل 49 50. دونك غادي يعطيك 50 رقم باش ما تكتبش اون ليست فيها 50 رقم هكذا عاد هذا. وديك الساعه اعمل سامبل وعطيه داك لا ليست اللي عملتي فيها هاد ال 50 رقم. فوالا اما ليست رينج كذا وماشي بعيد راه تقدر هاد الرينج تعطيها مباشره، تاخذ هاد الرينج وتعطيها مباشره للسامبل وتعاود تعمل 1 و B تعمل 51 وشحال هما خصهم 5 نيميرو فعاود 3 تعمل 5 هنا suivi de 2 étoiles numérotées de 1 à 12. ومره اخرى عاود عمل رينج من 1 ل 13 وخرج منه جوج. عاود سامبل رينج من 1 ل 13 وخرج منه جوج. هادشي اللي كاين. Le bingo est un jeu de société où les nombres tirés au sort sont annoncés les uns à la suite des autres dans un ordre aléatoire. Supposons que les boules soient numérotées de 1 à 90. Simuler une partie de bingo. Autrement dit, il faut mélanger les boules. Supposons que les boules sont numérotées de 1 à 90. شحال خصهم الارقام هنا؟ supposons que les boules sont ما كتبينش هنا. خصك تمشي ويكيبيديا ولا شي حاجه تفتش على بينغو كيفاش كيخدم شحال الارقام كيخرجوا داكشي. مي بينغو اورو مليون ما كاينش شي فرق كبير بحال عاود نفس الشيء رينج من 1 ل 91 وغادي تخرج سميتو هذاك غادي تخرج منه واحد على حساب شحال الارقام خصهم ما يخرجوا في داك بينغو. ما كتبينش هنا بينغو كيفاش كيخدم. ما الا فتشتي غتلقى وما عرفتش بينغو تا هو واش كيحتاج هاد الرقم السحري ولا كيف ما هما كيسميوه. الا كان كيحتاج عاود تعمل نفس الشيء غتعمل واحد لا ليست اخرى ويكونوا فيها الارقام مختلفين غتكون اون ليست مختلفه وغادي تجبد منها واحد ليشونتيون ديال واحد ولا جوج على حساب شحال خصهم ديال الارقام في هاد بينغو. دونك هاد l'exercice 1 6 مع 1 5 فحال. Les conditions. Imaginons que l'on veuille simuler un dé pipé à 6 faces, comme dans l'exercice 1-2, mais avec des probabilités suivantes. 1 apparaît dans 12,52 des cas. 2 apparaît dans 13, 3, 4, 5, 6. Voilà. Comme la somme des probabilités doit faire 100%, c'est-à-dire 1, on va pouvoir utiliser random avec une série de conditions si, sinon, si, sinon, si, sinon. En Python, F, L, F, F. Ok, yeah. L'idée est de découper l'intervalle 0,1 en 6 sous-intervalles de différentes largeurs. Si random est plus petit que... alors on écrira 1. Si random est compris entre 1D et 1D, alors on écrira 2. Et ainsi de suite. Ok. Donc, لأنه هاد random كيمشي من 0 ل 1 ما داخلش. داكشي علاش عملوها هكذا. آخر رقم هو 0 9 9 9 9 9. شنو عملوا هما؟ قالوا راه نقطعوا هذاك الارقام اللي كيتجينيراو ملي كتعمل راندوم. راه الارقام كيتجينيراو من 0 ل 1 0.45 0.87 0.12 اكسيتيرا. جاو هما قالوا وهذوك الارقام عندهم حدود متساويه، عندهم كلهم حدود متساويه، ولكن الا خربقنا لهم شويه داك الحدود اذا كان هذاك الرقم اللي تجينيرا اصغر من 0.1252 اللي هي البورسونتاج ديال الواحد اللي بغينا، اذا غادي نعملو الرقم اللي خرجنا من لو دي هو واحد. واذا سينو اذا ما كانش دونك هاد else if هما في بيتون كتكتب هكذا elif، ما هي جينيرالمون راه else و if. دونك اذا كان هكذا، اذا كان الرقم اللي تجينيرا صغر من هذا
من زيرو حتى لهذا الرقم هذا غادي نقولوا راه اختار واحد else، لانه عندنا else هنا يعني سينو، يعني هذه غلطه، يعني هاد لا كونديسيون اللي هنا ماشي صحيحه، يعني غادي يكون ابتداء من هذا الرقم ولا كونديسيون الثانيه هنا اصغر من هذا الرقم، يعني بين هاد جوج الارقام. ولا حسبنا نلقاو بين 12 52 و 25 و 61 كاين 13.009، دونك غادي نقولوا هذاك رقم جوج. نفس الشيء غنعملوه هنا، دونك بين هذا الرقم هذا وهذا الرقم هذا هنا كاين تقريبا 21، بين 25 و 47 18 كاين 21.57. اذا غادي نختاروا رقم 3، سينو غنختاروا رقم 4، سينو غنختاروا رقم 5. سينو الا بغينا من هذه انكلوز، لانه هذه اصغر قطعا، ما عندنا شي اصغر من او يساوي هنا، اذا من هذه حتى ل 0.99 ولا حتى ل 100 كاين 21.72 تقريبا. دونك 21.72 الا زدتي على 78 كتوصل ل 100%. اذا الى حتى حاجه من هادشي ما صلاحتنا، لا هادي ولا هادي ولا هادي ولا هادي ولا هادي، اذا الرقم راه غيكون بين 78 و 0.99 او 1. اذا هذاك هو رقم 6، هذاك غادي نختاروا رقم 6. هادشي اللي كاين. اوكي. Opérateur de comparaison, ok. En Python, il est aussi possible de vérifier si un nombre est encadré par deux autres. Ok, في دي لونغاج اخرين ما تقدرش تعمل هذه القضيه هذه، خصك اولا تيستي انه اكبر من 0.3. اند تعمل اند اوبيراتور ديال هذا اند اوبيراتور لوجيك، تعمل اند عاود تكتب هذه وتقول اصغر قطعه من 0.4، يعني خص هاد لا كونديسيون هادي تكون صحيحه زائد هاد لا كونديسيون هادي تكون صحيحه. مي في بيتون تقدر تعمل هاد القضيه هنا كتسهل عليك. قال لك simuler son jet d'une pièce truquée qui en moyenne montre face dans 57,83% des cas. Une pièce truquée, c'est une pièce عمله نقديه ولا عندك درهم ولا الراس، ولا حنا في طنجه ولا في الشمال كنسميو الراس والنجمه، بيلو فاس بالفرنسيه. تروكي، علاش تروكي؟ لان ما عندهاش الحدود فحال ما عندهاش 50% لانه فاس كتخرج 57.83%. نفس الشيء غادي تعملو هنا، غادي تعمل داك 57.83 هنا، غادي تقول له هذاك فاس، والتباقي يعني من 57.83 حتى لواحد اللي هي اقل من 57.83% غادي تقول له هذيك غادي يخرج لك بيل. دونك هذا الحل باش تعمل هذه القضيه هذه. وهنا سيدي قال لك دون لو جو دو كارت هيرتستون او هارتستون، maybe it's هارتستون لانه هارث. اوكي هذا كيما فحال شي اصل، الاصل شي واحد مسميه هارتستون. Il y a 4 types de rareté des cartes. Il y a environ 1% des cartes légendaires, 4% des piques, 23% de rares et 12% de communes. Sachant que chaque paquet doit contenir au moins une carte rare ou supérieure, générer un paquet de 5 cartes tirées au sort en respectant ces proportions. Un paquet sera simplement écrit sous la forme LCREC. Sachant que chaque paquet doit contenir au moins une carte rare ou supérieure. Générer un paquet de 5 cartes tirées au sort en respectant ces proportions. هاد المشكلة ديال au moins une carte rare مشكلة. L légendaire, C commune, R rare, E épique و C عاود عندنا commune. دونك هاد لي كومون طبعا عندهم 72%. طبيعي انه يبانوا جوج مرات هنا. اوكي اش قالوا هنا؟ دونك غادي نعملوا نفس الشيء، ما عندناش شي حل اخر الا اننا نعملوا نفس الشيء بحال هنا ونعملوا هاد النسب اللي هما باغيين هنا. دونك 1%، 4%، 23% و 72%، وديك الساعه نخرجوا هاد الارقام. LCREC. المشكله ان
يقدر ما يعطيكش هاد لي كارت غار او سوبيريور. ما عرفتش واش سوبيريور كتاخذ حتى هاد ايبيك و ليجوندير وهذا ولا ما عرفتش شنو كيقصدوا بلي كارت سوبيريور. واش سي ان سينونيم ديال غار او كيهضروا حتى على هاد لي بيك و ليجوندير و فوالا. دونك في هاد الحاله اول مره خصك تاخذ هاد لا كارت، خصك تبلوكي هاد القضيه المره الاولى. دونك خصك تجبد 23% مع 4% مع 1%. هذا هو خصو يكون هو 100% ديالك. دونك بشي طريقه خصك تشوف هاد 23% مع هاد 4% مع هاد 1% وتنسى عليك هاد 72 وتجبد منهم من هاد الثلاثه واحد لا كارت، لانه هنا قال لك chaque paquet doit contenir au moins une carte rare ou supérieure. دونك غادي تستعمل هاد لي بروبورسيون اللي هنا وتخدم بهم، مي ما كيكملوش 100%. دونك خصك شي طريقه باش ترجعهم كيكملوا 100%. ما عرفتش الا ضربناهم في جوج، الا ضربنا هذيك في جوج عطينا 46 مع 8 يلا وصلنا 52. هذيك يلا ولات جوج. ما عرفتش الا ضربناهم في 3. المهم شي طريقه خصك يعطيوك 100%. شوف شي معادله هذه 23 اكس زائد 4 ايغريك زائد 1 زد كيساوي 1. فوالا وديك الساعه ماشي بعيد يعطيك شي، لانه خصك هاد السيستم اللي هنا كيخدم غير من 0 ل 1. دونك ماشي 100 كيمشي على 100%. الا غادي تخدم هكذا خصك تنورماليزي هاد لي فالور باش يكونوا تابعين داك السيستم ديال 100% باش تقدر تخدم تشويس. نو تخدم هاد القضيه هادي. اولا كريي لك واحد الطابلو، عمل فيه اون كارت ليجوندير 4 كارت ايبيك 23 كارت رار. اوكي وعمل تشويس وجبد وحده صافي. هادشي اللي كاين. وديك ساعتي ملي غيبقاو لك هاد الاخرين خصنا 5 كارت ويلا جبدنا وحده، ولكن تاكدنا انها اما غار ايبيك ولا ليجوندير. باقي خصنا 4 كارت ولكن ما كيهمناش اش من وحده. هنا غنستعملوا هاد القيم ولا هاد النسب اللي عندنا 1 ليجوندير 4 ايبيك 23 رار 72 كومون. وغادي اكزيكوتيو هذاك الشيء في اون بوكل 4 المرات. دونك هادشي كله يكون في اون بوكل 4 المرات. فوالا وغادي ما غاديش يكونوا 6 هنا، غادي يكونوا غير 4. والنسب غادي نتبعوا هادشي اللي عطينا هنا 1% 4% 23 و 72. Si un paquet ne contient que des communes, on indiquera que ce paquet n'est pas valide. هنا عاود كلام اخر. يعني تقدر ما تعملش هادشي اللي قلت لك اولا تفورسي اولا لا تبع هادشي اللي قلت لك، وفي نفس الوقت هادوك الربعه اللي غتجبد منهم الا بشي يعني الياتوارمون بشي طريقه ولا بشي امكانيه ما خرجوش واخا انهم 72% ما خرجولكش هاد لي كومون. غادي تيستي واش الباكي فيه سي ولا لا. اذا كان فيه سي سي ان باكي فاليد. لما كانش فيه سي ما فيه حتى شي سي في هاد الربعه هادو. اصلا هما 5 ولكن هادو هما اللي عندهم امكانيه يكونوا فيهم لي كومون. هاد ديك الساعه تيقول له هذا سي ان باكي ني با فاليد ولا لو باكي جينيري ني با فاليد. هادشي اللي كاين. Les 5 solides platoniciens peuvent être utilisés comme des réguliers car toutes leurs faces sont identiques. On veut générer un nombre aléatoire de la manière suivante. On lance le tétraèdre هذا pour choisir lequel des 4 autres dés on va utiliser. On lance ce dé et on écrit le résultat. هذا عنده 6 هذا عنده 8 د لي فاس. هذا دوديكادير دوديكادير شحال عنده؟ ما عنده 10. بلاتي نفتشو هنا في جوجل. دوديكادير هذا عنده 12.
وهذاك الاخر اللي تابعوه ايكوسادير ايكوسايدر عندنا واحد لاكسون تما ايكوسايدر ليكوسايدر عنده 20. اوكي نرجعو للكود ديالنا. اش كيقولوا هنا اون لونس لو تيترايدر. التيترايدر عنده 1 2 3 4. اوكي دونك اون لونس لو تيترايدر غادي يعطيك واحد الرقم من 1 ل 4. الا عطاك واحد غادي تلونسي المره الثانيه ليكزايدر ولا لو كوب. عطاك جوج غتلونسي هذا، عطاك 3 غتلونسي هذا، عطاك 4 غتلونسي هذا. مي غتلونسي هذا شنو معناتها؟ معناتها هذا عنده 6 ماشي 8 ماشي اوكتا، هذا اللي عنده 8. دونك هذا معناتها خصك تجبد واحد الرقم من 1 ل 6. هذا بحال لو دي. اوكتايدر غتجبد واحد الرقم من 1 ل 8، هذا غتجبد من 1 ل 12، هذا غتجبد من 1 ل 20. صافي. دونك المره الاولى كتلونسي 1 ل 4 كتيستي اشنو خرج 1 واخا، مره اخرى كتلونسي من 1 ل 6 وكتكتب هذا الرقم وكتكتب هذا الرقم هذا. لا كتكتب غير هذا، هما انا اللي كاتبين اون اكري اون لونس سو دي اون اكري الريزولتا. دونك كتلونسي هذا موراها كتلونسي واحد من هاد الربعه واللي خرج لك كتكتب الريزولتا غير ديال هذاك الشيء اللي خرج لك من هاد واحد من هاد الربعه. جينيري سون نومبر الياتوار اون سويفون سو بروتوكول، بمعنى عمل بوكل رينج 100 باش من 0 ل 99. Ce que vous avez appris dans ce chapitre bla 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 واخا هادشي اللي كاين هنا. هذا ما كان